حن قلبي لبيت ربي، حن قلبي. اللهم أنت أعلم بذنوبنا، أنت أعلم بحالنا. اللهم أنت قلت وقلت سبعا سبعا أطوف وأسعى ولا تقضي فيها وجوهنا. وخلف القول إبراهيم صدق الله والتسليم، وخلف القول إبراهيم. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. ألبي